لو عاد صديق لك من غيبوبة طويلة سرمدية وباغتك بسؤال: طمني يا أخي عن حال أمتنا، فلا ترهق نفسك في شرح حال سوريا أو اليمن أو مصر أو المغرب أو السعودية أو موريتانيا، فتلك قصص طويلة ستأخذ منك بعض الوقت وستجهد العائد من الغيبوبة الطويلة. لكن تستطيع أن تختصر له نكبتنا في اللقطة التالية. نتكلم عن الرئاسيات الأفلام، ما عندناش اختيار واحد. المترشح في 2019 يقول لك أمين عام أو المسؤول عن الحزب هو عبد العزيز بوتفليقة. قل له بوتفليقة القاعد المريض الذي لا حول له ولا قوة شفاه الله وعافاه سيترشح لولاية خامسة. جمال ولد عباس بيعلن ترشح الرئيس الغائب لولاية خامسة. لخص لصديقك حال أمتنا وقول له: الرئيس الذي لم يتحدث مع شعبه من أكثر من 5 سنين والذي لم يستطع حتى أن يعلن ترشحه بنفسه سيترشح لولاية خامسة. قل له إن أطول رؤساء الجزائر حكما واللي بيحكم من 99 عايز يكمل مشواره من أجل نهضة الجزائر. الجزائر البلد القارة، الجزائر واحدة من أغنى بلاد الله في أرضه، والتي لم يفعل لها بوتفليقة بعد 20 سنة شيئا سوى أنها أصبحت أكثر فقرا وبؤسا. بوتفليقة عايز يكمل مشواره معاها بعد أن استطاع أن يصل بالجزائر، واحدة من أغنى بلاد الله، أن يكون فيها أكثر من 11 مليون جزائري تحت خط الفقر و12 مليون عانس. قل له بوتفليقة عايز يترشح تاني وهو لم يكن حاضرا أصلا، فانتشرت العصابات والمافيات التي تسيطر على كل شيء في ظل استعمار بدا لنا أنه رحل، ولكنه ما زال مترسخا ضاربا بجذوره في أرض الشهداء بواسطة أذنابه. بوتفليقة بترشحه يعلنها مدوية مع أنه لا يستطيع أن يتكلم. عقمنا الرجال في أرض الرجال وأنا لها من جديد ليزداد الوحل وحلة. أنا لست أهجو الحاكمين وإنما أهجو بذكر الحاكمين هجائي. أمن التأدب أن أقول لقاتلي: عذرا إذا جرحت يديك بدمائي. أقول للكلب العقور تأدبا: دغدغ بنابك يا أخي أشلائي. أقول للقواد: يا صديق، أو أدعو البغي بمريم العذراء. أقول للمأبون حين ركوعه حرما وأمسح ظهره بثنائي. أقول للص الذي يسطو على كينونتي شكرا على إلغائي. إن لم يكونوا ظالمين فمن ترى ملأ البلاد برهبة وشقاء. إن لم يكونوا خائنين فكيفما زالت فلسطين لدى الأعداء. 20 عاما والبلاد رهينة للمخبرين وحضرة الخبراء. 20 عاما والجزائر رهينة للمخبرين وحضرة الخبراء. 20 عاما والشعوب تفيق من غفواتها لتصاب بالإغماء. 20 عاما والمواطن ما له شغل سوى التصفيق للزعماء. 20 عاما والمفكر إن حكى وهبت له طاقية الإخفاء. 20 عاما والسجون مدارس منهاجها التنكيل بالسجناء. 20 عاما والقضاء منزه إلا من الأغراض والأهواء، فالدين معتقل بالتهمة كونه متطرفا يدعو إلى الضراء. 20 عاما في الجزائر، 20 عاما والنظام هو النظام مع اختلاف اللون والأسماء، تمضي به وتعيده دبابة تستبدل العملاء بالعملاء. سرقوا حليب صغارنا من أجل من؟ كي يستعيدوا موطن الإسراء. هتكوا حياء نسائنا من أجل من؟ كي يستعيدوا موطن الإسراء. خنقوا بحرياتهم أنفاسنا من أجل من؟ كي يستعيدوا موطن الإسراء. وصلوا بوحدتهم إلى تجزيئنا من أجل من؟ كي يستعيدوا موطن الإسراء. فلا موطن الإسراء عاد محررا ولا كتب الرخاء لجزائر الشهداء. قم للرئاسة يا بوتفليقة مثقلا، فجبيننا حكرا على حمل العناء. الله غالب.